السلام عليكم، مرحبا بكم مرة أخرى في درس جديد. Alors اليوم غادي نشوفوا شنو هو لو كونت وشنو هو لو برينسيپ دو لا بارتي دوبل. نبداو بune définition de compte. Donc le compte est un document qui sert à enregistrer les opérations réalisées par une entreprise. Donc la partie gauche s'appelle débit ou la partie droite s'appelle crédit. Donc la différence entre le total du débit et le total de crédit s'appelle solde. Donc le compte هو واحد لو دوكيمون غالبا sous forme schématique اللي كيمكننا اننا نونغيستريو ولا نسجلوا كاع لي زوبيراسيون اللي كدير لونتربريز. لا بارتي غوش يعني في اليسار لا بارتي غوش كنسجلوا لي ديبي ولا بارتي droite les crédits. Donc la différence ما بين le total débit ou le total crédit كيتسمى le solde. هاد لو solde كيتسمى solde débiteur ملي كيكون le total débit أكبر من le total crédit، وكيتسمى solde créditeur ملي كيكون le total débit أصغر من le total crédit. هاد لو solde يمكن يكون nul ملي كيكونوا les deux totaux أو le total débit ou le total crédit مساويين. غادي نشوفوا من بعد بلي كاينين 3 تيب ديال لي كونت، انما كاع هاد لي كونت كيخصهم يعني يتوفروا فيهم شروط. اولا كيخص اي كونت نسجلوا فيه في الاول، يعني لو كونت انديك à chaque période كل période le solde au début de la période, le total des mouvements débit et crédit ou le solde à la fin de la période. بمعنى أنه في أي كونت كنسجلوا أولا أول حاجة كنسجلوا لو سولد ولا شحال عندنا ديال الفلوس، شحال القيمة ديال هذاك لو كونت في لو ديبي ديال لا بيريود. مثلا خدينا لا بيريود ديال سنة اون اني، دونك كنشوفوا لو سولد انيسيال قبل ما نبداو لاني، قبل ما نبداو، و بوندون اولا دورون هذيك لاني كامله نسجلوا كاع لي زوبيراسيون ديال ديبي كريدي، كنسجلوا لو توتال ديالهم، وفي الاخير كنديتيرمينو لو سولد فينال. من بعد شنو هما هاد لي 3 كونت. دونك لي تيبولوجي دو كونت عندنا لو كونت ا كولون سيباري، لو كونت ا كولون ماريي و لو كونت شيماتيك. دونك نشوفوا اول نوع هو لو كونت ا كولون سيباري. علاش تسمى ا كولون سيباري؟ لانه كنسجلوا لي ديبي بوحدهم اون كولون بوحدها و لي كريدي كولون بوحدها. دونك كنفرقوا ما بين لا كولون ديبي و لا كولون كريدي. دونك كما كتشوفوا هنايا في الاول كنسجلوا لو نيميرو و لانتيتولي ديال لو كونت. مثلا عندي لو كونت achat de marchandises، donc l'intitulé هو achat de marchandises و le numéro de compte هو 6111. donc إلا مشيتو لو بلان كونطابل غيتلقاو لو نيميرو و l'intitulé ديال لو كونت. دونك هنايا عندنا لو ديبي و هنايا عندنا لو كريدي. دونك هنايا كنسجلو لي دات ديال لي زوبيراسيون، لو ليبيلي يعني de quoi s'agit. شنو مثلا عندي achat de marchandises، facture، numéro الى اخره. دونك كاع لو ليبيلي كنسجلو باش نعرف شنو هي الطبيعه ديال هاد لوبيراسيون، يعني شنو كدير شنو دارت لونتربريز في هاد لوبيراسيون. وهنايا كنسجلو لي مونطون. هذا هو لو كونت ا كولون سيباري. نشوفوا لو كونت ا كولون ماريي. دونك علاش تسمى ا كولون ماريي؟ لاننا كنزاوجوا ما بين لو كونت ديبي و لو كونت كريدي. دونك كنسجلوا هنايا في واحد لا بارتي لي دات، دونك لي دات تاع كاع لي زوبيراسيون سواء كانوا دي موفمون ديبي ولا كريدي. كنسجلوا المجموع ديال لي زوبيراسيون، كنسجلوا لي ليبيلي كاملين حتى هما، ومن بعد هنايا كنسجلوا واش في لي مونطون واش ديبي او لا كريدي. وهنايا كنسجلوا لي سولد، يعني من مورا كل اوبيراسيون
كنسجلو ولا كنديتيرمينيو واش هو سولد ديبيتور ولا سولد كريديتور. غادي نشوفو من بعد واحد لابليكاسيون باش نفهمو مزيان. دونك عندي هنايا اخر كونت هو لو كونت شيماتيك. دونك لو كونت شيماتيك نفس لو برانسيب، كنسجلو هذا كنسجلو هنايا لو نيميرو et l'intitulé du compte. هنايا la partie débit، هنايا la partie débit وهنايا la partie crédit. donc كنسجلو هنايا les montants débit وهنايا كنسجلو les montants crédit. donc للإشارة فقط قبل ما نكمل أن هاد لو كونت شيماتيك ولا لو كونت اون تي ما كتستعملش لونتربريز في لا كونطابيليتي ديالها. هاد لو كونت شيماتيك هو فقط ان موين بيداغوجيك، يعني كنستعملوه فقط غير في المدرسة ملي كنكونوا كنتعلموا لا كونطابيليتي. يعني هو غير كيسهل لينا لا لوجيك ديال لا كونطابيليتي، كيفاش كتمشى لا كونطابيليتي. دونك هاد لو كونت شيماتيك ما كيتستعملش في لونتربريز. نشوفوا واحد لابليكاسيون باش نفهموا اكثر. دونك عندي هنايا l'entreprise Amine a réalisé pendant le mois de janvier les opérations suivantes. Donc عندي المجموعة ديال les opérations اللي دارت l'entreprise Amine le mois de janvier. donc مهم نحددو la date ou la période. عندي le 1er janvier avoir en caisse solde à nouveau 40 000 dirhams. l'avoir en caisse بمعنى شحال عندي ديال الفلوس في لا كيس في le début ديال janvier، شحال عندي في لو كونت كيس. دونك عندي 40,000 درهم. عاوتاني في لو 1er janvier عندي لافوار اون بونك لو سولد انوفو ديال لا بونك 60,000 درهم. دونك شحال عندي ديال الفلوس ولا لونتربريز شحال عندها ديال الفلوس في لا بونك، عندها 60,000 درهم. دونك هذا هو لو سولد باش بدات هاد لا بيريود. لو 4 janvier درنا لونتربريز دارت اكيزيسيون دون ماشين ب 40,000 درهم، وباش خلصتها باغ شيك بونكير. هنايا الاشاره فقط قبل ما نكمل عاوتاني غير معلومه وصافي. دونك لاك اكيزيسيون دون ماشين، دونك ملي لونتربريز كتشري واحد ليموبيليزاسيون، مثلا هنايا عندي ماشين ولا ماتيريال دو ترونسبور ولا المهم اون موبيليزاسيون كنسميوها اكيزيسيون ماشي اشا. وملي كتشري لونتربريز اون مارشانديز كنسميوها اشا. دونك la marchandise كتسمى achat de marchandise و les immobilisations كيتسموا acquisition de marchandise. عاوتاني ملي كتبيع لونتربريز واحد ليموبيليزاسيون كتسمى cession d'immobilisation، ماشي vente d'immobilisation، لا كتسمى cession d'immobilisation. لا vente كنهضروا عليها ملي كتكون مثلا لا مارشانديز مثلا vente de marchandise. دونك هذه غير معلومه صافي. عندي لو كونت le 6 janvier عندي لا فونت دو مارشانديز. لونتربريز باعت لا مارشانديز، القيمه الاجماليه ديال العمليه هي 36,000 درهم. ريغلي كوم سويت. دونك هذاك اللي من باعت لا مارشانديز ربما يكون شركه، ربما يكون اونتربريز وحده اخرى، ربما يكون بارتيكوليي يعني انسان عادي، خلصها بجوج ديال الطرق. الاولى خلص 15,000 درهم اون اسبيس يعني كاش، والما باقي خلصو باغ شيك بونكير. دونك عندي القيمه الاجماليه هي 36,000 درهم، خلص 15,000 درهم باغ كيس، الباقي اللي هو 21,000 درهم خلصو باغ شيك بونكير. العمليه الاخيره اللي هي تاع لو 28 janvier achat de marchandise. دونك هاد المره لونتربريز هي اللي شرات لا مارشانديز، القيمه الاجماليه تاع لوبيراسيون هي 30,000 درهم. ريغلي كوم سوي. دونك تولوت لو ان تيير خلصاتو لونتربريز اون اسبيس يعني فلوس كاش، والباقي اللي هو الثلثين اللي هي في هاد الحاله 20,000 درهم خلصتها باغ شيك بونكير. دونك غادي نحاولوا نعمروا هادوك لي كونت. دونك غادي نبداو بلو كونت ا كولون سيباري. ناخذوا المثال تاع لا كيس. دونك كما شفتوا في الاول كنسجلوا لانتيتولي و لو نيميرو ديال لو كونت. دونك عندي 61 كيس. من بعد كنشوفوا هنايا لو ديبي وهنايا لو كريدي. دونك هنايا كنسجل كاع لي موفمون ديبي. عندي بدينا لا بيريود لو 1er janvier
solde à nouveau ولا لو solde اللي كان عندنا في لا بنك le 1er janvier هو 40000 درهم كيتسجل في لو ديبي. علاش؟ لان لو كونت كيس fait partie de l'actif كنلقاوه في l'actif و généralement les comptes ديال l'actif ils augmentent au débit et diminuent au crédit. بمعنى ملي كيتزاد القيمه ديال لو كونت كيس راه كنحركو ولا كنموفمونتيو لا بارتي ديبي وملي كتنقص القيمه ديال لا كيس كنسجلوها في لو كريدي. دونك عندي 40000 درهم لو سولد نوفو ديبي. نشوفوا لوبيراسيون اللي من بعد هي لوبيراسيون. دونك عندي هنايا لوبيراسيون ديال لو جانفيي عاوتاني هنايا عندي لافوار اون بنك. دونك هنايا ما غاديش نقيس لان ما تبقاش لو كونت كيس. لو 4 janvier عندي acquisition d'une machine 40,000 dirhams par chèque bancaire. دونك هنايا عاوتاني شيك بانكير ماشي لا كيس. دونك ما غاديش نقيس لو كونت كيس. هاد لوبيراسيون غادي نقلها. غادي نمشي لو 6 janvier عندي vente de marchandises 36000 درهم réglé comme suit. 15000 درهم اون اسبيس بمعنى لا كيس. يعني لونتربريز باعت لا مارشانديز والفلوس يعني 36000 درهم اللي دخلت فيها واحد 15000 درهم دخلتها لا كيس يعني شدتها اون اسبيس. الباقي مشى لا بنك. دونك هاد 15000 درهم غادي نزيدوها في لو ديبي. دونك غادي نمشيو فوالا خدينا لا فونت دو مارشانديز فاكتور نيميرو خدينا 15000 درهم سجلناها في لو ديبي. نمشيو لوبيراسيون اللي من بعد لو 28 janvier عندي achat de marchandises 30000 dirhams réglé comme suit. دونك عندي لونتربريز شرات هاد المرة لا مارشانديز دونك خاصها تخلصها. باش خلصتها التولوت خلصاتو اون اسبيس. دونك التولوت ديال 30000 درهم هو 10000 درهم بمعنى ان لو كونت كيس غادي تنقص منه واحد 10000 درهم طاوله. دونك غادي نمشيو لا بارتي كريدي وغادي نسجلو هاد لوبيراسيون دونك ب 10000 درهم. في الاخير شنو كنديرو؟ كنجمعوا لو توتال ديال لو ديبي كنقصوا منه لو توتال ديال لو كريدي وكنشوفوا واش لو توتال ديبي كبر من لو توتال كريدي ولا لا. في هذه الحاله لو توتال ديبي كيساوي 55000 ناقص لو توتال كريدي اللي هو 10000 درهم كتعطينا واحد لو سول ديبيتور ديال 45000 درهم. دونك هكذا كنسجلوا لو سول. نفس الطريقه غادي نديرو مع لا بنك. دونك ما كاينلاش نعاود نهضر على لا بنك لان بنفس لا لوجيك غادي تخدموا هاد لو كونط بنك. نشوفوا دابا لو كونط ا كولون سيباري ونشوفوا عاوتاني كيفاش درنا لو تريتمون ديال لو كونط كيس. هنايا في هاد لا بارتي لا بارتي غوش باردون كنسجلوا لي دات و لي ليبيلي. دونك كناخذوا لي دات ديال كاع لي زوبيراسيون اللي درنا اللي دارت لونتربريز باردون وهنايا لي ليبيلي. ومن بعد كنمشيو لو مونطون كنسجلوا واش ديبي ولا كريدي وفي لي سولد كنشوفوا واش سولد ديبيتور ولا سولد كريديتور. دونك عندنا لو كونط كيس سولد انوفو سولد سي ان سولد ديبيتور. دونك كنمشيو كنسجلوه باردون في لو ديبي 40000 درهم. من بعد عندي لا فونت دو مارشانديز حتى هي سي ان مونطون ديبي دونك ان موفمون ديبي كنسجلوه هنايا في لو ديبي. ومن بعد شنو كندير؟ كنمشي كنديتيرميني لو سولد. دونك هنايا في لو كونط سيباري من مورا كل اوبيراسيون كنسجلو لو سولد واش ديبيتور ولا كريديتور. دونك هنايا عندي واحد لو مونطون ديال 15000 درهم تزاد في لو ديبي بمعنى ان 40000 درهم هنايا زائد 15000 درهم كيعطيوني واحد لو سولد ديبيتور ديال 55000 درهم. نمشيو لوبيراسيون الاخيره اللي هي ديال لو 28 عندي ان موفمون كريدي. دونك واحد 10000 درهم سجلناها في لو كريدي بمعنى ان لو سولد ديال لا كاس غادي ينقص ب 10000 درهم. دونك عندي 55000 درهم اللي كانت عندي في الاول غادي نقص منها 10000 درهم غيبقى لو سولد هو 45000 درهم. دونك هو نفس لا لوجيك لقينا نفس النتائج غير الطريقه باش كنتعاملوا مع لو كونط اكولون ماريي ماشي هي نفس الطريقه باش كنتعاملوا مع لو كونط اكولون سيباري. نشوفوا دابا دونك هذا لو كونط بون نفس الطريقه. غادي نمشيو نشوفوا دابا لو كونط شيماتيك. دونك لو كونط شيماتيك دائما نفس لا لوجيك غير في لو كونط شيماتيك شنو هو الفرق؟ انا ما كنسجلوش لانتيتولي. دونك عندنا هنايا لو نيميرو و لانتيتولي ديال لو كونط عندنا هنايا لا بارتي ديبي وهنايا لا بارتي كريدي.
دونك هنايا في لا بارتي ديبي كتسجلوا لي زوبيراسيون ديبي وهنايا لي موفمون كريدي وفي الاخير كنديتيرمينيو شنو هو لو سولد. دونك الا كان لو سولد ديبي الا كان لو توتال ديبي اكبر من لو توتال كريدي كيكون عندنا السولد كريديتور كنسجلوه في لا بارتي ديال لو كريدي، والعكس الا كان عندنا لو توتال كريدي اكبر من لو توتال ديبي كنسجلو لو سولد كريديتور هنايا في لا بارتي ديبي باش يبقى دائما عندي ليغاليتي. 40000 زائد 15000 كتساوي 55000 وهنايا 10000 زائد لو سولد ديبيتور اللي هو 45000 كتبقى 55000. دونك باش تبقى عندنا ليغاليتي دونك هذا هو لو كونت شيماتيك. شفنا دابا لي 3 تيب ديال لي كونت. دابا غادي نمشيو لا دوزيام بارتي غادي نتعرفوا شنو هو لو برينسيپ دو لا بارتي دوبل. دونك d'après le principe de la partie double, toute écriture doit affecter au moins deux comptes. L'un est débité, l'autre est crédité de la même somme. بمعنى أن أي opération ما بغات تكون أي opération على الأقل كتحرك أو لا كتموفمونتي جوج ديال لي كونت، واحد كنسجلو فيه لو ديبي والاخر كنسجلو فيه لو كريدي. شوفوا ليكزومبل. دونك عندي هنايا لو 4 جانفي اكيزيسيون دون ماشين ب 40000 درهم باغ شيك بونكير. شحال من كونت عندي هنايا في هاد الجمله في هاد لا فراز؟ عندي اكيزيسيون دون ماشين، دونك عندي لو كونت ماشين اولا لو كونت ماتيريال اي اوتياج، بمعنى ان هاد لاكيزيسيون اكيزيسيون دون ماشين لونتربريز شرات واحد لا ماشين جديده، بمعنى ان هذاك الاسطول ديال لي ماشين اللي كاين عند لونتربريز غادي تزاد عليه واحد لا ماشين جديده، بمعنى ان لو كونت ماتيريال اي اوتياج غادي تزاد القيمه ديالو، يعني غادي نسجلو في الديبي. هاد لا ماشين هادي ملي شراتها لونتربريز باش خلصتها بلو شيك، بمعنى ان القيمه ديال لو كونت بنك غادي تنقص ب 40000 درهم، بمعنى غادي نسجلو في لو كونت بنك في لو كريدي غنسجلو 40000 درهم. دونك عندي هنايا نفس القيمه 40000 درهم هنا 40000 درهم هنايا. دونك غير هذا لو كونت ماتيريال اوتياج سجلناه في لو ديبي لان القيمه ديال لو كونت تزاد، وهنايا سجلنا لو كونت بنك 40000 درهم في لو كريدي، بمعنى ان لو كونت بنك القيمه ديالو نقصات ب 40000 درهم. هنايا واحد لوبيراسيون اللي شفنا دابا، واحد لوبيراسيون اللي موفمونطات غير جوج ديال لي كونت. نشوفوا لوبيراسيون اللي غادي تموفمونطي لنا اكثر من جوج ديال لي كونت. دونك هنايا عندي ليكزومبل الثاني لو 28 janvier achat de marchandises 30000 dirhams, facture numéro réglée comme suit. Donc le 1 tiers en espèces et le reste par chèque bancaire. 30000 درهم l'entreprise شرات لا مارشانديز. دونك باش غادي خلصتها خلصاتو اون اسبيس يعني من لا كاس، والثلثين يعني الثلثين الباقيين خلصتهم من لا بنك. دونك عندي ثلاثه ديال لي كونت، عندي لو كونت اشا دو مارشانديز، لو كونت بنك ولو كونت كاس. لو كونت اشا دو مارشانديز تزاد علاش؟ لان لونتربريز شرات لي مارشانديز جداد، دونك غادي تسجلهم غادي تحطهم في لا بارتي ديال لا مارشانديز، بمعنى ان لو كونت مارشانديز تزاد ب 30000 درهم. دونك سجلناه في لو ديبي 30000 درهم. هاد الفلوس هادو منين جبناهم ولا منين جابتهم لونتربريز؟ ثلثين اللي هما 20000 درهم جابتهم من لا بنك، بمعنى خديناهم من لو كونت بنك، والثلث خديناه من لو كونت كاس. فوالا دونك هذا هو لو برينسيپ دو لا بارتي دوبل. هنايا عندنا كيلكو كونفونسيون، يعني ملي مثلا ملي تسمع في واحد ولا ملي تقرا في واحد ليكزارسيس ولا في واحد ليكزامان ديبيتي لو كونت ا، هذا كيعني ان خصك تسجل في لو مونطون دون لو ديبي دو كونت ا. دونك débiter le compte A, c'est-à-dire enregistrer le montant dans le débit du compte A. L'axe, créditer le compte A, c'est-à-dire enregistrer le montant dans le crédit du compte A. حاجة أخرى أن les comptes de l'actif en général, les comptes de l'actif augmentent au débit et diminuent au crédit. Les comptes du passif augmentent au crédit et diminuent au débit. D'accord? Donc هذا هو en général الدرس على لو كونت وعلى لا بارتي ولا لو برينسيپ دو لا بارتي 2. كنتمنى ان هذا لو كور يكون بسيط فهمتوه مزيان،
و كنشكركم والسلام عليكم.